جان مخاويها، مخابل منك يطلبها. يا الما منها رجال رجالك، رفع راس الدنيا بجالك، تتقدم رايد. صل على محمد وال محمد. خير الكلام كلام الله. يقول في محكم كتابه العزيز الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم، كنت خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ويقول في محكم كتابه العزيز الحكيم: إنما المؤمنون أخوة فأصلحوا ما بين أخويكم. ويقول في حديث الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام: جارك ثم جارك ثم جارك ثم أخاك. عمامنا العزة، اليوم عمامي المعين جايبة مشية تليق بالعزة، حفاظا على الجورة، حفاظا على العبرة، وحفاظا على الخلق المحمدي. اليوم الحدث حدث، هذول جيران وجايين احنا وهاي الحمايل المنقولة وحضراتكم نسد هذا الخرق ونستر دولة الجيران ونخلي حالهم يمشي حال كل مسلم لله سبحانه وتعالى. الله يحفظكم. انتم ان شاء الله الطيب وهالمعروف، وانا قاعد ويا اخوي ابو عبد الله ولا هو الشيخ اخوي خيزران، هم اهل اصلاح، اهل مروءه، ويقدرون الجوره. واترك الحديث لبقية المشايخ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا عليك، لا عليك، لا عليك. تقول لك جاء منقول والله. لا عليك. شوف انا اكو باشا من بخدمتك. شيخ وسام، هاي العالم ابو عبد الله ابو سجاد. وسام. منقول على عيني وراسي. انا بخدمتك. على كيفك شيخ وسام. ما تحكي يا منقول. خالد زميلتنا من يسولف احنا نقول له اسكت، مو انتم تقولوا له سكتونا، احنا خليناه جاي يسولف. انا بخدمتك، خلي اكون بخدمتك يا خالي. خلي احكي لك خالد، الزلمة مهضوم وصاير عليه تجاوز وصاير عليه اعتداء ونعلن سلبه سلبه. كتل شنو؟ شنو ولا سولف سالفة ولا سولف سالفة. جاينا رضاك انت وعمامك، جاينا رضاك. راح تقول اسكت. العزة عمي. خالد جاينا رضاك. ابو الانة الطبي حاله يكون مهضوم. عمي. يكون مهضوم. انا بخدمتك خالد. خالد احنا انا اترجاكم لا تشجون القعدة. الزلمة طلبنا من يما يسولف، وهاي طريقته، هاي طريقته بالتعبير وطريقته بالكلام، ووصل لكم الرسالة. الا اترجى من يما المفروض تاخذون كلامه برحابه الصدر، لين مهضوم وصاير عليه اعتداء وصاير عليه تجاوز، خلوه يسولف براحته. حقك حقك ابو عبد الله، حقك. انا مو غشيم، انا مو غشيم. ابو عبد الله. ابو عمر، ابو عمر، هذا الزلمة خالنا القرطان اعرفه والسولف ابن عمنا محمد داوود. احنا شنو واجبنا هنا؟ احنا واجبنا هنا نعدل الحكي ونرتب الحكي، ما نريد. نعم منك ابو عبد الله، ابو عبد الله اذا تسمح لي، ابو عبد الله، شيخ خيزران، العزة جميعا، اخواننا الحاضرين جميعا، من المشاكل كل شيوخ العشائر والوجهاء السادة على راسهم، من المشاكل المستعصيه على شيخ العشيرة، على السيد، على الوجيه، على اللي يقدم ربعه، الاخ ويا اخوه بنفس البيت واحد، من المشاكل المستعصيه. جايتكم وجايبه هاي اعمدة القوم لرضاكم، شو تريدون احنا حاضرين، تفضلوا شنو تريدون احنا حاضرين مع المعين. من صلى على محمد وال محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الاثم والعدوان، صدق الله العلي العظيم. سادتنا مشايخنا خوال الاعزاء بكافة المسميات بكافة العناوين، اهلا وسهلا بكم من ممشاكم الملفاكم، كل خطوة بالف هلا. انا طبعا من رخصه ابن عمي واخوي الشيخ خيزران، ومن رخصه عم ابو عمر شيخ ضاري. انا يمكن من نجا ابن عمي راد يسولف هنا، انا ما ردت يسولف، قلت بهالطريقة العنجهيه بيا طريقه تردون احسب لكم اياها. هنا احنا نوقف عند نقطة نظام، احنا لا انا ولا انا موجودين ولا عمان ولا انا منقولين اليوم يقبل بالتجاوز. اليوم هو التجاوز مرفوض بحد ذاته، بس اليوم صارت فيها اليوم مو شروع بالقتل، لا هو كاتلني. هسه اليوم انا اللي يقول خلي اللي يقول خلي يقول، انا ما لي علاقة بالحكي. اليوم اكو دليل واكو تصوير واكو حكومة طلعت على الواقعة، وانا كنت موجود شخصيا، ووجه خبير المتفجرات يا شيخ وهب، يا خالي وين شيخ وهب؟ انا مساكم الله بالخير. وخبير المتفجرات احنا ما نعرف بهذا، قال عبوة محليه الصنع. هسه طقطاقه، بطل اكسجين، C4، ايش حاط فيها الله اعلم، العلم عند الله. اليوم انا لا كاتل كتل منك، ولا انا مسوي لي تشاينا وياك، ولا انا مطلوب الخال المعيني حتى اليوم يتعامل وياي بهاي الطريقة. وحده، الوحدة الثانية يقول والله انا مو انا مسويها ابني، انا بخدمتك. والله العظيم لو واحد من ولده مسويها يا سيدنا خوال المشايخ، لو واحد من الشباب مسويها بيني وما بين الله، انا اترخص من عمامي وما نقعد هاي القعدة، ما نقعد هاي القعدة. بس التصوير عندنا واضح، هو وولده على الحائط. يعني انت بعلمك هذا الشيء صار. هسه انت اليوم حتى لو ما تقتلني، حتى لو ما تموتني، اليوم لا سامح الله، الله سترنا، الله والبخت. اليوم لو تروح عيني، لو تروح رجلي، لو تروح ايدي، لو يروح اي عضو انا بجسمي، هنا انت سببت لي الضرر ومتعمد بالضرر، اللي تسبب لي الضرر متعمد. فخالد وامك معلومة اللي اسولف ويا خوالك، انا اللي اسولف وياكم، انا خادمكم، انا محمد العبد الله العراكي العباس الداموك الملطاي العزاوي، انا داموك بالكوت جد، انا رئيس عشيره الملاصيه هنا ببغداد، وعمامي واهلي داير ما داير، وعمامي بالكوت. انا مخول من ابن حبيب الخيزران، مخول من ابن دله، ومخول من عمامي الملاصيه. انا لا جاي جديد ولا ما اندل حلقي ولا ما اندل سوالف. اليوم انا من يجيني خبر من عمام العزة يخابرون بخوال المعين، والله ابو عبد الله مو كبيرهم، ابو عبد الله مو مسؤول عليهم، ابو عبد الله مو رئيسهم. اول شيء انا لا مرتزق، ولا انا جاي ادور الاعانات وادور المالات واحطن بجيبي، ولا انا اليوم محتاج الدن اليوم التفاليس انا احطن بجيبي. وانتم تعرفوني يمكن وين جاي اسولف وين جاي اوصل لكم المعلومة انا. بس انا واخوي على بن عمي، وانا وابن عمي على الغريب. بس نقول احنا ما هددنا بحياته، هددنا بالقتل، شروع بالقتل. اليوم بيا خانه نحطها وبيا قالب، انا بخدمة الديوان. 4 ارهاب 10 ملايين تنوخذ. احنا مطلبنا على هذا الاحتداء، على هاي القعدة اللي قاعدينها، احنا مطلبنا 100 مليون. 5 السادة 20. للديوان بدون استثناء، للديوان بدون استثناء، بكافة المسميات بكافة العناوين 10 ملايين. والله 70 مليون. لا ابو العطوه خالنا المحمدي 10 ملايين. والله 60 مليون. للديوان ب10 قليله ابو عبد الله. خالي انت كريم، انت كريم. بعد يجيك. هذا الديوان ما يقدر ب10، هاي قامات اليوسفيه كلها، انت كريم والناس طمعانه بكرمك، قليله 10 والله. خالي 10. انت كريم ابو عبد الله، اكرم الديوان كرم زين، انت شجاع. خالي عندك ابو سجاد الركابي على راسي، حياك الله ابو سجاد، ابو سجاد. قامات وشيوخ عموم 10 قليله، وندري انت كريم. ابو سجاد، وابن خيزران قاعد يمك بعد. نرضيك يا سيدي. ابو سجاد، ابو سجاد. والله ترى مو وايد 100 مليون، هسه 10 دقائق يخلصون. معود والله لما ناخذ عبيدكم ونمشي. ها تاخذها من قدام فوق. هالسهله. خالي اليوم انا عندي واحدكم يعادل له 1000 زلمة. اليوم انا لا تقييمكم لا بمليار ولا بمليارين ولا ب10 ملايين، انت احنا اكبر من هذا الموضوع. ابو عبد الله عندي سالفة، انت قلت انا جاي منين؟ والرسول وصل سابع جار، ونريد ابو عبد الله وابو الخيزران السالف سوى هاي العرب وتساويها وتمشيها وبخت العزة كلها. لان هذول جيران، والجيران يتكلموا بالطرفين، ولا يهون خال الشيخ وهب. انا ابن عمك من الشعب جاي الشافي، على راسي، خوالك من ديالى جاي قرطان. والله امنا بعزه كبير، واحنا نريد هاي الدنبله وهاي الديرة. تساويها وتمحيها، وانت اكبر منها، وانتوا عزه مشهود لكم الطق. ولا تفهمنا شوية شوية. اريد فشك مالتك ثقيل بالديوان يرد. وانت مع العزاوي لك هذا. السلام عليكم. هذا المتحدث ويانا سالم لك. العارك لا جديد، والطلايب لا جديدة، وهذه الكتل قادمة بين الله. شارع عزاوي الشيخ سعود السعود ابو محمد ويانا، والله والنعم ابو محمد، والله يا ابو. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. انا ابو علي الشمري. على راسي. اليوم عندنا قامات، اليوم عندنا قامات ابو عبد الله، الشيخ ابو عبد الله، اليوم عندنا قامات قاعدين بالديوان. واليوم شيخ طارق العجمي، اليوم ابن اختنا شيخ البو محي، وشوفه قاعد بمضيفه عمي. ايه وشوفه عمي، وهذا شيخ طارق العجمي وبعد يمه. والنعم منك والنعم. كيفك؟ بشوف هاي القامات هاي الشيوخ. بس اسمح لي تسمح لي تباوع عليك، احنا هذا دين ترى دين، انت شيخ انت من يمك. شيخ هاي العالم ابن عمي. ترى احنا ما نقول انا محمداوي. ابن عمي. انا محمداوي ابن عمي. اعرفك. انا لما جيتك اقعد قبالك ما تقول ما يخالف، انا لا وين العالم ما نقول. تستريح. فانا اريد من عندك. تستريح. اكو شوفه بعد للديوان. انا مرة صد عم ابو عمر. والنعم منك ابو عبد الله. هاي ال 25 احنا من طيحناها. ابن عم الشمر سولف سالفته حتى لا تيجي سالفته. قال اليوم جايك شيخ طارق. شيخ طارق والمنقوضين والمشايخ بدون استثناء كلها على حجرنا، حياكم الله. وهاي ال 25، هاي ال 25 طاحت الشيخ طارق وللمشايخ الموجودة بدون استثناء، ومن ضمنهم عمامنا ابو محمد. احنا ما نريد، بس احنا نريدك ترضى هاي العالم هاي. اعلام ابو عبد الله. ابو عبد الله، ابو عبد الله، هاي الناس اليوم اعلام ترى، من نطلع هسه نسولف بيك وبكرمك وبطيب. شيخ حتى ما اطيل عليكم، لان قبل شوية الشيخ واقف السولف. نعم. قال احنا سولفنا سالفة، قال ما طولنا لنا الساعة. حتى ما نطيل عليكم احنا بالكلام. احنا ما نريد عمامي خيرين خيرين. انا حالف على المعيني هسه خاف يحسبون عليه الحج، لا على ابو العالم، هسه حتى العشيرة ما تشيل وياه بيجي حدث. انا حالف على المعيني اقل ال 50 مليون انا ما اقل منهم. والله خلينا حقك ابو عبد الله. اسمعنا خالان بخدمتك الرجال. بس المنطقة والديره سليمان عداي العسل وعم الشيخ ضاري وعمامنا بيت حبيب الخيزران وبيت مهاوش الجاسم، وهسه ابو مريم، ابو مريم هسه تشاورني قال عم الجماعة هنا احنا صاحبين المواقف ويانا، وشيخ الشيخ ابو منير جليل الكسار وعمامنا بدون استثناء. والله كودا اكو تاثيرات، اكو تاثيرات هسه من خوف عمامنا ذولا اكو تاثيرات بسبب هذا الموضوع احنا وصلنا لهذا الرقم وال10 ملايين. هسه الشيخ قيزران قال الشيخ طارق انا هاي ال10 ملايين هاي الباقه اللي نطلبها قديمة ما تنشمل بهذا الفصل. الشيخ واحد، الشيخ واحد، فطاحت لكم ال10 ملايين بقر 25 مليون. سيدنا اقرا الفاتحة الله يطول بعمرك. انا خليك اكون بخدمتك. ابو صدق احنا ما جاي ندافع عن المسيء والله، الكل ترى ما راضي، ولكن انت مو تريد وفاء يا ابن خيزران، انت مو تريد وفاء، هو الرجل منتزه. انت كمان ما توفيني، لا ما حتوفيني، ما تريد بالوفاء رد علي. والله اريحك اريحك معقول ما اريحك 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 اريحك. لا اريد واحد يتكفل بي، اسمعني، ولا اريد الشيخ وهبي يتكفل بي، وانا ما اخلي واحد بالديوان ولا احد بالديوان، ما اخلي واحد يتكفل بي. لا يا اخوي انا خدمتك. لا ابن عمي قابلين على هذا الكلام كله. ابو عبد الله احنا يسمونا مصلحين، وهذا جار مقابل جار، احنا لا خير فينا حشى المسامع الحاضرين. اذا طلعنا ما اصلحنا هذا البيت في هذا البيت، احنا يسمونا مصلحين يا ابن عمي، احنا غير عشاير. فما قاعدين كان بالتليفونات تخابرنا بالرسائل وحلينا هاي الامور. يقتلني؟ دخل خدمك يا قرب وما كان خلي ابوي يسال. الا يقتلني يعني؟ خلي راسك، احنا صار لنا ساعة ساكتين نسمع. احنا الديرة، اسمح لي، احنا الديرة، احنا هاي الديرة ودري خيزران، كل العزة الحاضرين وكل المشايخ. ما نريد نسمى ناس ما نقبل يقولون من جنوب بغداد، كل الحاضرين. عندنا سنينه وعندنا رقم موجود لهيك قضايا. العبوه الحقيقية ام الشضي، هاي القنبلة. قرايب تسمح لي ابو زيد، لا هاي مو عبوة، مو ام الشظايا، قنبلة مال هاون هاي. انت اتركاك، لا تصير جدل بالديوان، لا تصير جدل بالديوان، شنو هاي؟ لا ما ولا خص خالد. هذا الى ما له علاقة، انا ما له علاقة انا بالديوان. لا. شنو تريد تكتب؟ شنو قانونه؟ ما في قانون، الارهاب ما في قانون، ارهاب هذا. خلوها. لا، سياق ابن عمي ابن عمي ابن عمي ابن عمي ابن عمي، سياق عشاري، هذا الحكي العدة. شرفتونا ونورتونا، كل خطوة بلا الحكي العدة خله خدمة. خلوها ورا الشيخ. خلوها على القانون، خلوها على القانون، احنا نتجازى، احنا نتجازى. محمد. شنو سنينه؟ شوفنا الاجلاء، هاي الناس الجاية طلابه جاه ومروه. ترى للامانه اذا سمحت ابوسك من ايدك، ابوسك من ايدك، ابوسك من ايدك. هاي الناس الجاية ما جاية والله تستعرض عليكم، يعرفون اكو ذنب عند الكلمة وجو يطيبون خواطركم، ولا جايين هم اليوم يفنون عليكم راي. فشيرد يقول لكم يا ابو عمر اذا سمحت لي، يقول لك هم باب بباب، وهاي العقل الخيرة والمنيره اليوم جاي تلم العرب وتساويها، والناس جاية على بخت العزة. واليوم ابو عبد الله جاي وبالخيزران موجود بخيزران خالد. اليوم احنا عندنا اول شيء وفاه الرسول، احنا قضينا ولاده الرسول. الف الصلاة والسلام. احنا كلها وفيات، واليوم عندنا فرحه عقب باكر، والفرح للكل. وشيخ وهب والله العظيم والله.